شهادة الإيداع المصرفية هي ورقة استثمارية تصدرها المصارف بالنيابة عن وزارة المالية. تتمتع بنسبة أمان عالية لأن البنك المركزي يحميها. يسددها المصرف إليك بعد 6 أشهر أو قد تمتد إلى 4 سنوات أو أكثر حسب العروض المصرفية المتوفرة واللي تناسبكم. أنا عندي تجارب استثمارية مع المصارف الحكومية والأهلية، واليوم راح أحكي لكم عن واحدة من هذه التجارب، وهي الاستثمار في شهادة الإيداع الحكومية، واللي يصدرها مصرف الرشيد العراقي نيابة عن وزارة المالية. والاستثمار بهذه الشهادات جدا سهل للناس اللي ما عندهم خبرة بالاستثمار واللي يريدون يحافظون على مدخراتهم من الضياع. الحكومة العراقية بل وجميع الحكومات تساعد فئة الناس اللي ما عندهم خبرة بالاستثمار، وتقدم لهم استثمار آمن منخفض المخاطر والموجود في شهادة الإيداع الحكومية. والهدف هو للحفاظ على مدخرات الشعب وتنميتها. كيف يساهم البنك المركزي ووزارة المالية في المحافظة على أموال الشعب؟ يراقب البنك المركزي سنويا ايش قد تنخفض قيمة مدخرات الناس عن طريق قياسه لمعدلات التضخم السنوية على العملة العراقية، واللي على أساسها راح يتحدد سعر الفائدة على شهادات الإيداع اللي تصدرها الحكومة للمواطنين. وعلى سبيل المثال قاس البنك المركزي معدلات التضخم السنوية لقاها 4%، يعني أن مدخرات الناس انخفضت قيمتها بمعدل 4% بهذه السنة. رياضيا إذا نريد نحسبها، نفترض إذا كان عندنا 100,000 دينار محتفظين بها، نهاية السنة صارت قيمتها 96,000 دينار، وهذا يعني أن راتبك انخفض بالحقيقة وصرت ما تقدر تشتري 4% من السلع اللي كنت تشتريها السنة الماضية، أو بعبارة أخرى أنت صرت أفقر من السنة الماضية بنسبة 4%. ولهذا تقوم المصارف بإصدار سندات إيداع، ويقوم البنك المركزي بزيادة نسبة الفائدة على شهادات الإيداع وتسويها 5%. ليش 5%؟ لأن 4% تضخم وفقر زائدا 1% علاوة إلك. راح تسألوني ليش ينطينا المصرف بس 1% مو أكثر؟ والجواب راح يكون لأن هذه السندات تقريبا ماكو خوف إذا تشتريها، لأن مخاطرها منخفضة ولهذا فوائدها قليلة. بس على العموم هي وثيقة استثمارية ناجحة. ايش راح تستفاد وزارة المالية من أموال شهادات الإيداع؟ تأخذ وزارة المالية أموال السندات وتستثمرها في مشاريع البنى التحتية للبلد، مثل إنشاء وتطوير النفط والموانئ والنقل والبناء. يعني الحكومة تستدين منه على مود تبني إلنا، أفضل من ما تستدين من الأجنبي، لأن الديون الأجنبية كل ما زادت زاد خطورتها على استقرار البلد. ما القيمة الوطنية للاستثمار في شهادات الإيداع الحكومية؟ لازم تعرفون أنتوا تساهمون في بناء بلدكم، وأن أي أموال تضعونها في هذه السندات راح تعود عليكم بفائدة عينية أعلى من الفائدة النقدية، لأنكم تحصلون على خدمات أفضل في المستقبل إذا ما نفذتها الحكومة بصورة صحيحة. كيف استثمر أموالي بشهادات الإيداع؟ تتلخص ب4 نقاط. أولا لازم يكون عندك حساب أو تفتح حساب لدى نفس المصرف اللي يصدر شهادات الإيداع. ثانيا تروح على موظفة الكاونتر وتملي استمارة تحدد بيها المبلغ اللي تريد تستثمره والمدة، وحسب عروض المدة اللي يقدمها لكم المصرف. ثالثا راح تقوم بإيداع المبلغ لدى موظفة الصندوق وتنطيك فيشة إيداع وتسلمها لموظفة الكاونتر على مود تحرر لك سند باسمك تحتفظ به لغاية يوم الاستحقاق. رابعا يوم الاستحقاق تروح للمصرف وتسحب الوديعة هي والفائدة. متى يصبح الاستثمار بشهادات الإيداع خطر؟ يصير الاستثمار بشهادات الإيداع خطر إذا ما ارتفع معدل التضخم فوق معدل الفائدة على شهادة الإيداع. وأجيب لكم مثال حقيقي أنا مريت به. سنة 2018 استثمرت 10 ملايين بشهادة الإيداع لمدة 2.5 سنين، أحصل على معدل فائدة 6% سنويا. سنة 2020 قررت وزارة المالية بتغيير سعر صرف الدينار مقابل الدولار، واللي بيها رفعت نسبة التضخم الدينار من 5% إلى 21%. وهنا أني صحيح حققت ربح 1.5 مليون من استلمت قيمة الوديعة سنة 21، بس أنا بالحقيقة خسرت 920,000 دينار، لأن صارت قيمة فلوسي الحقيقية 9,085,000. لما قارنت قيمة الدينار بالدولار ما بين وقت الاستثمار ووقت استلام الوديعة، وهذه الخسارة بسبب ارتفاع معدل التضخم فوق معدل الفائدة على شهادة الإيداع. التوصية:
إذا أردتوا تستثمرون بشهادات الإيداع دائما راقبوا سوق الصيرفة الغير رسمية، فإذا شفتوا الدولار ينباع بالسوق بسعر ربع نقطة فرق عن تسعيرة البنك المركزي وما يصعد، فانصحكم تشترون شهادة إيداع. وعلى سبيل المثال البنك المركزي يبيع الدولار ب 1480 وبالسوق سعره ب 1480 وربع، هنا استثمروا بشهادة الإيداع. وإذا لقيتوا الدولار بالسوق ينباع ب 1600 يعني أكثر ب 12 نقطة عن تسعيرة البنك المركزي، ونسبة الفائدة على شهادات الإيداع نسبتها باقي على 5% مثلا وما صعدت لل 12%، هنا يصير أكو مخاطر خسارة على الاستثمار بشهادات الإيداع المصرفية. ولكن إذا رفعت المصارف معدلات الفائدة إلى 11 أو 12%، هنا استثمروا لين تكون المخاطر منخفضة.